السلام عليكم زبائننا الكرام، تحياتي للجميع. اجيتكم بفيديو عرض خاص من جديد. طبعا توفرت عندنا اعشاب اسرار الطبيعة، اعشاب الكولاجين واعشاب البوتوكس. طبعا اعشاب الكولاجين مسمن ومبيض عام، البوتوكس مسمن ومبيض للبشرة فقط. الباكيت يحتوي على 20 ظرف. سعر الباكيت ذكرونا بالتعليق، راح يجيكم سعر العرض خاص مالته وسعره جدا مناسب. تحياتي لكم، سمير ابو فاطمه، كوزمتك عيون الصبا، بغداد الشعلة، سوق النصر، مقابل سنتر ماريا لازياء العرائس، داخل فرع امير الخياط ابو الجبور. اذكركم برقم التليفون اللي حاب يتواصل عليه 077.